70 71 28، أو أرسل رسالة فارغة مجانا إلى STC 88 565 أو زين 70 71. يا مرحبا يا مرحبا ترحيبة تحسب على مر العصور، أقولها وأعيدها وأعيدها وأقولها، أعداد ما بالأرض نبت وعد ما طار الطيور، بقولها والكلمة اللي بينت مدلولها، بحضوركم عم الفرح فينا وعم ابن السرور، في حلة أهل العز يوم العز ساس فعولها، بحضوركم للحفل زاد النور نور فوق نور، من شاعر هاضت هواجسه وصار يقولها، حزت لفيتم زادت البهجة وزاد ابن الحضور، وقفت يوم الفرحة الليلة ما حد يطولها، مبروك يا ابن العم نهديها لك باقات زهور، هديتك تأتيك مني دوم حسب وصولها، بقول لك مبروك من قلب ومن إحساس وشعور، إحساسنا بالفرحة بكم مكتمل مفعولها، يلا عسى سنينك سعيدة ما يجي فيها قصور، وعسى السعادة في حياتك مدرك مأمولها، رفعت راس أبوك يوم إنك على الوقفة الصبور، يوم الرجال تشيل حمل فوق حمل حمولها، ويا مرحبا ترحيبة تفتح مغاليق الصدور، من طافي فوق الأرض بين جبالها ورسولها، واختامها صلوا على المبعوث في يوم النشور، محمد شفيع أمته في يوم تزايد هولها، واختامها صلوا على المبعوث في يوم النشور، محمد شفيع أمته في يوم تزايد هولها، محمد شفيع أمته في يوم تزايد هولها، محمد شفيع أمته في يوم تزايد هولها، يا مرحبا ترحيبة يا مرحبا يا مرحبا ترحيبة تحسب على مر العصور، أقولها وأعيدها وأعيدها وأقولها، أعداد ما بالأرض نبت وعد ما طار الطيور، بقولها والكلمة اللي بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أيها الإخوة الحضور، نيابة عن والدنا عبد الله بن خزيم الأسيدي الحربي، نرحب بكم جميعا بمناسبة زواج أخينا الشاب عبد الرحمن عبد الله الأسيدي، ونقول لكم أهلا ومرحبا بكم. لا يسعنا في مثل هذه المناسبة إلا أن نبارك للأخ عبد الرحمن ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير. أيها الإخوة، خير بداية لكل بداية آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم القارئ سامي الكعبي، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الحضور، نرحب بكم مرة أخرى ونبقى معكم ومع كلمة راعي الحفل يلقيها نيابة عنه ابنه خزيم بن عبد الله الأسيدي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأخوة الحضور، نرحب بكم باسم الشيخ عبد الله بن خزيم الحربي، ونقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم، شاكرين ومقدرين لكل من تكبد عناء السفر ليشاركنا حفلنا هذا بمناسبة زواج أخينا عبد الرحمن بن عبد الله. ومرة أخرى نرحب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الحضور، نبقى وإياكم الآن مع قصيدة ترحيبية للشاعر محمد بنيه الأسيدي، فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير جميع. أبارك للأخ عبد الرحمن بن عبد الله الأسيدي بالزواج، وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير. واستاذنا الشاعر الكبير عبد الله سعود الحافي والشاعر الكبير عبد الله السميري. أقول: يا مرحبا ترحيب تنتحسب على مر العصور، أقولها وعيدها وعيدها وأقولها، أعداد ما في الأرض نبت وعد ما طار الطيور، بقولها والكلمة اللي بينت مدلولها، بحضوركم عم الفرح فينا وعم ابن السرور، في حلة أهل العز يوم العز ساس فعولها، وبحضوركم للحفل زاد النور نور فوق نور، من شاعر هاضت هواجيسه وصار يقولها، حزت لفيتم زادت البهجات وزاد ابن الحضور، ووقفت يوم الفرحة الليلة محدي طولها. مبروك يا ابن العم نهديها لك بباقة زهور، هدية تاتيك مني دوم حسب وصولها. مبروك يا ابن العم نهديها لك بباقة زهور، هدية تاتيك مني دوم حسب وصولها. بقول لك من قلب مبروك، بقول لك مبروك من قلب ومن احساس وشعور. احساسنا بالفرحة الليلة مكتمل احساسنا بالفرحة بكم مكتمل مفعولها. يلا عسى سنينك سعيدة ما يجي فيها قصور، وعسى السعادة في حياتك مدرك مامولها. رفعت راس ابوك يوم انك على الوقفة صبور، رفعت راس ابوك يوم انك على الوقفة صبور. يوم الرجال تشيل حمل فوق حمل حمولها، يوم الرجال تشيل حمل فوق حمل حمولها. ويا مرحبا ترحيب تفتح مغاليق السطور، من طاف فوق الارض بين جبالها وسهولها. وختامها صلوا على المبعوث في يوم النشور، محمد شفيع بمت في يوم تزايد هولا. وسلامتكم. صح لسانك. شكرا للشاعر محمد بنيه الأسيدي. أيها الإخوة الحضور، نرحب بكم مرة أخرى، ودعونا نحلق معكم في سماء الشعر مع الأمسية الشعرية. فإلى هناك.